تحية للجميع ومساء الخير للجميع. كريستيانو رونالدو، كريستيانو رونالدو ليش عمل هي الحركة؟ كلياتنا شفنا بالمباراة النصر والشباب، الجمهور الشباب كل ما يلمس الكرة اللاعب ميسي ميسي يا حبيبي. ميسي فضل الدوري الأمريكي على الدوري السعودي، مع أنه الدوري السعودي أقوى من الأمريكي ب10 مرات وب20 مرة كمان. اليوم أنت لسه بتنادي باسم ميسي ميسي، روح تابع ميسي عند ميسي. أنت اليوم بحضرة رونالدو عليك تحترم هذا اللاعب القيمة اللي عنده 622 مليون متابع على الانستغرام، لازم تحترمه، لازم ما تستفزه، لازم تصوره. لك أنت مبسوط تصور اللاعب برض الملعب، لسه عم تنادي ميسي ميسي. عن جد هذا الشيء مخجل. ثاني شيء، قدوم رونالدو على الدوري السعودي رفع شأن الدوري السعودي، مع احترامي الدوري السعودي كان أول بس ضمن آسيا بيعرفوه، هلا ضمن العالم كله بيعرفوه، كل العالم بيعرف الدوري السعودي، بيعرفوا نادي النصر من وراء رونالدو. بتمنى المقيمين على الكرة السعودية والمستلمين الكرة قدم اليوم لازم يعطوا قرار بحق الجماهير المستفزة لرونالدو. أي حدا ضمن الملعب بيستفز هذا اللاعب بعبارات ميسي ميسي لازم يحرموه، يحرموه 5 مباريات، لازم ما يحضر المباراة مع غرامة مالية. أنا بوجهة نظري هذا أفضل حل. رونالدو يا زلمة تستفز رونالدو، رونالدو اللي خلى كل اللاعبين العالم يجوا لعندكم، نيمار، بنزيما، فيرمينو، رياض محرز، لسه محمد صلاح رح يجي، لسه في كذا لاعب رح يجي من ورا رونالدو. رونالدو هو اللي سوى قنوات الناقلة صارت أضعاف أضعاف عندكم. بتمنى من الجماهير السعودية ما يزعلوا مني، بتمنى من جماهير المنافسين لنادي النصر لازم هذا اللاعب كل ما تحضره تصوره يا زلمة، صوره، اعمل له هاشتاج، ارفع شأنه. أحلى أحلى رونالدو.